Audio Jungle. Hey سلام، لطيف معكم. رمضان c'est le seul mois وين كاع الاركان الاسلام يجوا مع بعض. غادي نسيو ندو ثلاثة منهم: زكاة، صلاة، صيام. نسيو نعرف عليهم اكثر من جهة la science، la psychologie، la sociologie. رمضان يا شهر التوبة والغفران، يا شهر الخير يا اللي خلقك الرحمن، يا اللي عمرت بيك قلوبنا بالإيمان، الحمد لله اللي حيانا لك يا رمضان. الصلاة هي la deuxième ركن من اركان الاسلام، وهي très très importante، واجب على كل مسلم باش يديرها، فيها فوائد بزاف. Bon، la science، كاين des expériences scientifiques يديروهم على مستوى العقل باش يشوفوا la différence ما بين رجل، باش يشوفوا الفرق ما بين راجل يصلي ورجل ما يصليش. Le résultat كان vraiment vraiment معجزه. كاين بلايص في العقل اللي يتاكتيفو après الصلاة، و généralement هاد البلايص هما تاع التركيز و les sentiments positifs. روحو دروك psychologiquement، chakra، non non لا، ماشي تاع ناروتو. شاكرا هي des points تتجمع فيهم الطاقة في جسم الانسان. Bref، les psychologues، les scientifiques داروا des expériences على مصلى خاشع وشافوا اذا الطاقة تاعه تزيد ولا لا، وسبحان الله تلاقاو بلي بعد الصلاة بنادم تزيد الطاقة و l'alignement des chakras يندار. والله راني نحارب، والله راني نحارب في الدبانه. الزكاة هي تمد une partie من la fortune تاعك للفقراء والمحتاجين، بين قوسين la fortune قادر تكون مال، قادر تكون ذهب، فضة، ثمار الى اخره، وهي obligatoire على الناس اللي عندها ملك خاص، وهي انواع كيما زكاة الفطر وزكاة المال. C'est très important باش نخرجوا الزكاة، mais malheureusement في وقتنا شحال من واحد راه يسعى على هذا الركن. Psychologiquement عندها منافع بزاف على الفرد، تزرع فيهم des émotions positives كيما الكرم والرحمة، هي aussi تريح النفس. منافع تاعها sociologiquement مجتمع بزاف، من بينهم elle rétablit ce qu'on appelle la justice financière، هي aussi تقوي العلاقات ما بين الناس. الصيام، كاع نعرفوا شي هو الصيام، ياك رانا صايمين، بصح كان على بالكم بلي كاين اقسام صيام اللي هما الصوم المفروض كيما رمضان والكفارات، الصوم المكروه كيما صوم يوم عرفات، والصوم المحرم كيما صوم يوم الجمعة ايام العيد. الصيام عنده بزاف فايده médicale للانسان، منها ينقي الدم من كاع les déchets اللي متراكمه في ال corps humain، يعاون le système digestif، يخلص ال corps humain من الخلايا الضعيفة والمريضه، يعاون في تخفيف العادات السيئة كيما الدخان، bien sûr يعاون في التخلص من وزن زائد. La morale من هاد la vidéo، تفيلمي تفوت هذيك دبانه هكا normal عادي. هاد الاركان ماشي مديورين في رمضان، هاد الاركان اكزيستو كاع العام يا جماعة. C'est vrai رمضان شهر كريم et tout، mais la meilleure هي كون نمارسو الدين تاعنا طول العام كيما نمارسوه في رمضان. وما تنسوش بلي في رمضان ما كاينش شواطين، alors في رمضان c'est vraiment toi. C'est bon، وصلنا la fin تاع la vidéo. هاد le genre تاع الفيديو ça prend beaucoup de temps et beaucoup d'efforts باش نديروهم. Pouce bleu، commentaire تحت، قولوا لنا شنو نسينا وقولوا لنا معلومات اضافية باش كيما هكا نفيدو كاع بعضياتنا. ما تنسوش تفيزيتوني في les réseaux sociaux، انستغرام، فيسبوك et تويتر. ما تنسوش تابونو تحت باش نتلاقاو السيمانة الجاية في فيديو جديدة. Et كيما العادة، سلام.